نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. حضرة صاحب السعادة، أساتذة البررة وأحبائي في النادي العربي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الأحبة، قبل أن نبدأ البرنامج ينبغي لنا أن نختار رئيسا يرأس هذا البرنامج ليبلغ نهاية بحسن وإكرامه، فلذلك أقدم اسم فضيلة الشيخ محمد نعيم الرحماني المشرف على النادي العربي، والمرجو منكم تائد هذا الاختيار. أشرف تعيد كروني يا أشرف. أؤيد هذا الاختيار مني ومن جميع المصاحبين في النادي العربي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله فيك. أيها الإخوة الأحبة، كما أنتم تعلمون أن النادي العربي لا يزال يعقد كل أسبوع حفلته الخطابية، وذلك لمجرد الحصول على المهارة في اللغة العربية. وتعلمون جيدا أن اللغة العربية من الدين، ومعرفتها فرض واجب، لأن فهم الكتاب والسنة فرض، ولا يفهم الكتاب والسنة إلا بفهم اللغة العربية، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. فالخطابة تعطينا ثروة كبيرة من الكلمات والتعبيرات والعبارات الجميلة، كما أنها هي وسيلة قيمة لتبليغ الدين والدعوة إلى الله، ما شاء الله، ولها تأثير بالغ في نفوس السامعين، حتى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من البيان لسحرا. أيها الإخوة الأحبة، إن هذه الحفلة المباركة فوائدها كثيرة وأهميتها لا تنكر، ولذلك اليوم عقدت الحفلة لهذه المناسبة لنظاهر بكلماتنا عديدة. والآن نبدأ هذه الحفلة القيمة البطيقة، فندعو المجبد محمد سعد الرحماني من الصف الرابع العربي أن يأتي ويتلو بآيات عديدة من القرآن الكريم. أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي من طريق علي بن محمد عبيد بن صباح رحمه الله تعالى من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض